السلام عليكم شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم على نعمة تحرير سوريا من المرحاض، قصدي الحوثيين وأتباعهم. يعني الحمد لله اللي تحررت سوريا من الحوثيين واللي على أشكالهم. سمعت خبر أو قريت خبر أنا اليوم، بدي أضحك ولا بدي أزعل ولا بدي أبكي، والله ما بقى صارت المشاعر عندي تفوت ببعضها. لما قريت الخبر على قناة روسيا اليوم، قناة روسيا اليوم يعني شو بدي لكم، يعني خارجة تكون محطة راديو بشي حارة بأقصى سيبيريا. أكتر من هيك ما بتنفع. يعني قناة روسيا اليوم شو كاتبة؟ وزارة خارجية الحوثيين. الحوثيين عندهم وزارة خارجية. أو أنا لا إراديا كتبت تعليق لروسيا اليوم. قلت لها بيقولوا وزارة خارجية الحوثيين، بيقولوا توالات الحوثيين، مرحاض الحوثيين، مستواهم هو التوالات الحوثيين. يعني وزارة خارجية، يعني اقسم بالله انا ضحكت. ما في شو بدي اعمل. قال وزارة خارجية الحوثيين. لا، ما هون القصة، ما بس بوزارة خارجية الحوثيين، لا، قصة الأفظع جاية. تحذر السلطات اللبنانية وتدعوها إلى قراءة التاريخ وتحذرها من تداعيات الوقوف مع إسرائيل. وزارة خارجية الحوثيين. هلأ بده يصير معنا إسهال، أو يمكن ننام بلا عشاء، أو بدنا نضل قلقانين كل الليل. وزارة خارجية الحوثيين اعتبرت خارجية صنعاء أن العقوبات الأمريكية على حزب الله والمقاومة اللبنانية تمثل دعما مباشرا لإسرائيل، ووصفتها بتبادل مكشوف. وقالت تبادل مكشوف للأدوار. وقالت الوزارة في بيان، وزارة خارجية الحوثيين. خلص أنا ما بقول وزارة خارجية الحوثيين لأنه كل ما أقولها بدي أضحك. عبد الملك ميرندا الحوثي صار عنده وزارة خارجية. آخ منك آخ. وقالت إذا قلت بدي أرجع أضحك. وقالت الكذا في بيان أن العقوبات الأمريكية على أحد أبرز المكونات اللبنانية إلى جانب إجراءات مماثلة تمثل مخالفة صريحة للقوانين الدولية. الحوثيين عم يحكوا بالقوانين الدولية، وهن عم يضربوا السفن المدنية وعم يحكوا بالقوانين الدولية. أقسم بالله العظيم هدول الحوثيين مسرحية هزلية كوميدية. ميرندا. حتى هذا الهتيلة تبعهم، هذا عبد الملك، بيقلد حسن نصر الله. يعني بيطلع بيحط الخنجر هون وبيوقف بيصير يحكي مثل حسن نصر الله. بس الفرق بينه وبين حسن نيترات الأمونيوم إنه عبد الملك ميرندا بيسحب بالخطاب شي 4 5 6 7 8 ساعات. هول الحوثيين الهبل اللي معه ما بيحسوا بالوقت، ولا كأنه موجودين، ولا كأنه حدا عم يسمع شيء. لاحظوا عليهم انتم شي مرة إذا حاضرين. إلى جانب إجراءات تمثل مخالفة صريحة للقوانين الدولية. لك مين عم يحكي على القوانين الدولية؟ الحوثيين المنظمة للعلاقات بين الدول، معتبرين حالهم دولة الحوثيين. وأضاف البيان أنه عندما يعجز العدو الإسرائيلي عن الحسم العسكري يظهر الأمريكي ليتمم الدور.
معتبرا أن الخطوة الأمريكية تعكس بحسب الوزارة ما وصفته بالفشل العسكري للكيان الإسرائيلي. مظبوط، في فشل عسكري لأنه ما قضوا على حزب الشيطان الإيراني. هو يعتبر هذا فشل عسكري بغض النظر إسرائيل مجرمة وما بتعنينا نهائي، بس دمرت ربع لبنان، دمرته دمار، جرفته جرف. وهلا علي الطاهر بدها تاخده، تلت علي الطاهر اللي فيها كل منشآت حزب الشيطان الإيراني إسرائيل بدها تاخده، والحزب رافض يسلمها للجيش اللبناني. يعني بيسلمها للجيش اللبناني، بيستلمها الجيش اللبناني، بيستسلموا كل اللي فيها وبتضلها بدون ما تدمر. رافض، لا قال إسرائيل تدمرها أزبط. و يعني بالنسبة لحزب الشيطان الإيراني إذا إسرائيل دمرت تلت علي الطاهر، آآ آآ هذا اللي بده إياه هو ما بده يسلمها للجيش اللبناني. دمرت ربع لبنان والفشل العسكري. إذا وأكدت خارجية صنعاء أن استهداف حزب الله والمقاومة اللبناني في هذه المرحلة من أي جهة كانت يمثل إعانة صريحة لكيان العدو الإسرائيلي ومشاركة فعلية في جرائمه. خبث، خباثة، خبيثين خبيثين خبيثين. أنت ما بتقرب على الحزب، على حزب الشيطان الإيراني، اوعى تقرب عليه، هذا مقاومة بيسيطر على لبنان كله. اوعى تقرب، اوعى تحكي هذا مقاومة، بفوت كل بضاعته بلا جمرك. اوعى تقرب، هذا مقاومة. اي حدا بيموت بالبيئة تبعته بيعتبروه قال شهيد بالجيش اللبناني، بيصير يقبض معاش. اوعى تحكي هذا مقاومة. بيعطلوا مجلس النواب سنة وسنتين وثلاثة ليطلعوا ميشيل عون ابو حفوظة رئيس جمهورية. اوعى تحكي هذا مقاومة. دمروا الاقتصاد اللبناني، خلوا الليرة تصير ب90، الدولار يصير ب90,000 ليرة بعد ما كان 1500. اوعى تحكي هذا مقاومة. اي شيء بدك اوعى تحكي هذا مقاومة. اذا بتوقف ضد الحزب انت صهيوني. يدمرك يقتلك منها مشكلة، يفوت على سوريا يقتل الاطفال، اوعى تحكي هذا مقاومة. عم لكم حوثيين هبل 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 هبل، والله هبل، ماني عم بتمسخر، هو الحقيقة. الجماعة هبل، منهم طبيعيين، من كبيرهم عبد الملك مرندا لأصغر واحد فيهم. ودعت الوزارة اللبنانية إلى قراءة التاريخ بتمعن، محذرة من أن الوقوف مع العدو مآله الخسران وفق ما جاء في ختام البيان. ما كان ناقصنا إلا الحوثيين. يعني والله العظيم لو أنا مارق من مزرعة حمير، في حمير كتير أو سوق للحمير، وإجا حمار قال لي ليك قول للسلطات اللبنانية إنه ما يعملوا نفس الكلام اللي قالوه الحوثيين، أنا بتقبله من الحمار، والله بتقبله بروح مرحى وبتحاور معه للحمار، وما فيني اتقبله من هول الهبل. ما بتقبله منه ولا لبناني بيتقبلوا منه. حتى اللي ببيئة حزب الشيطان الإيراني، الشياطين الصغار، ما بيتقبلوا منه. المشكلة إنه الحوثيين منهم شايفين حالهم إنهم مسخرة والعالم كلها بتمسخر عليهم، من عبد الملك لهذا السريع اللي بيطلع بيحكي أو المتحدث باسم الجيش اليمني. شكرا شباب.